اخوان، السلام عليكم ورحمه الله. في هذه الحصه نحاول ان شاء الله نديرو دراسه ديال واحد الداله عدديه كما امامكم. اكيد في هذه الحصه ان شاء الله كذلك يعني نعرفوا كيفيه انشاء منحنى انطلاقا من الدراسه ديال الداله. وملي كنهضروا على الدراسه ديال الداله كما ذكرت سابقا في واحد الحصه ان الدراسه ديال الداله ما هي الا مجموعه ديال المراحل اللي كنمروا منها على اساس اننا ننشئوا منحنى ديال هذه الداله. دونك ما يمكنش انني نرسم منحنى ديال واحد الداله من دون ما نمر في هذه المراحل اللي ذكرنا. يعني في هذه الدراسه من هذه المراحل مجموعه التعريف، نعرف بعدا اول حاجه مجموعه التعريف شنو هو المجال فاش كنهضر، كذلك حساب النهايات، حساب الاشتقاق، كذلك الاشتقاق اللي كتمكننا اننا نعرفوا التغير ديال الداله واش تزايديه واش تناقصيه، وكذلك الفروع اللانهائيه اللي عندهم واحد الاهميه كبيره بزاف، وان شاء الله هذا الشيء غنشوفوه بعد قليل. نبداو على بركه الله. بالنسبه لهذه الداله النوع ديالها هي داله لا جذريه فيها بحال مجموع ديال دالتين، داله حدوديه مع داله مركبه اللي فيها الجذر. دونك بالنسبه للسؤال الاول، هذا النوع ديال الدول مجموعه التعريف كما كتعرفوا مجموعه التعريف ديال واحد الداله كنشوف المقام وكنشوف داخل الجذر. الشيء اللي كيكون بمعنى الا كان المقام كنقول المقام يخالف صفر، كان ما بداخل الجذر كنقول ما بداخل الجذر خص يكون اكبر من او يساوي صفر، يعني يكون موجب. الى لاحظتوا بالنسبه لاول سؤال الحاد نخدموا بالتكافؤات اكس ينتمي الى دي دو اف يكافئ ماذا. دونك شنو عندي؟ ما عنديش المقام، دونك عندي واحد الحاجه داخل الجذر. شنو هي الحاجه؟ هي اكس استثناء ناقص جوج اكس خصو يكون موجب باش نهضروا على مجموعه التعريف ديال الداله، بمعنى اكس استثناء ناقص جوج اكس اكبر او يساوي صفر تكافئ ماذا. هنا ممكن اننا نعملوا بمعنى اكس عامل لاكس ناقص جوج اكبر او يساوي صفر. دونك ملي كتوصل هنايا علاش كنقلبوا؟ ملي الا غنهضروا على مجموعه التعريف ديال هاد الداله خص هاد الجداء يكون كبر من صفر، بمعنى خصنا ندرسوا الاشاره ديال هاد الجداء. والدراسه ديال هاد الجداء ممكن نعتمدوا على الجدول ديال الاشاره. دونك نديروا اشاره ندير هاد الجداء هذا عندي ناقص ما لا نهايه حتى الزائد ما لا نهايه، ونشوف واش كينعدم هاد الجداء. بمعنى الى عوضنا اكس بصفر كيعطينا هذا صفر، والى عوضنا اكس هنا بجوج كيعطينا هذا كذلك صفر، بمعنى ان الجذر ديال هاد الجداء هذا هو صفر ثم جوج. وغندير هنا اكس واستثناء ناقص جوج اكس. هاد الحدوديه كما كتعرفوا من الدرجه الثانيه عندي جوج ديال الجذرين هما صفر وجوج، ما بداخل الجذرين عكس اشاره العدد ا. العدد ا هنا هو واحد وموجب، دونك غنديروا العكس ديالو هو ناقص، ما بخارج الجذرين اشاره ا. حنا كنقلبوا على امتى كتكون هذه اكبر من صفر. دونك واضح انها موجبه في هذا المجال. دونك مجموعه التعريف هي حلول هذه المترجحه، وحلول هذه المترجحه هو اتحاد هذه المجالين، بمعنى دي اف كتساوي اتحاد المجالين ناقص بلانيه صفر داخله ولا ما داخلاش كنشوفوا. دونك عندي او تساوي، دونك ماشي مشكل يعني ان صفر داخله في المجال، اتحاد جوج حتى هي جوج داخله، عندي او تساوي جوج زائد ما لا نهايه. فوالا دونك هذه هي مجموعه التعريف ديال هذه الداله. دونك نمروا للسؤال الثاني. ثانيا احسب النهايات التاليه. النهايه في زائد بلس لانفيني ديال اف دي اكس، كذلك النهايه في موال لانفيني ديال اف دي اكس. نبداو في بلس لانفيني. دونك ليميت عندما يؤول اكس الى زائد مانيا اف دي اكس يساوي ليميت في بلس لانفيني دائما او اف دي اكس غنعوضو بالقيمه ديالها اللي هي اكس زائد واحد ناقص جذر اكس أس 2 ناقص جوج اكس. دونك بالنسبه لهاد النهايه اللي كتلاحظوا واش ممكن انني نديرها مباشره، بمعنى الا عوضت. دونك هنا كما كتلاحظوا بلس لانفيني هادي عطاتينا بلس لانفيني، عوضنا بلس لانفيني ما بداخل الجذر
غناخدو الحد الاعلى درجه حيت الداله الحدوديه داخل الجدول. دونك كناخدو الحد الاعلى درجه اللي هو اكس اس 2. اكس اس 2 بلس لانفيني، دونك النهايه بلس لانفيني غتعطينا بلس لانفيني. بلس لانفيني الا ضربنا في ناقص غتعطيك ناقص ما لا نهايه زائد ما لا نهايه ناقص ما لا نهايه. الشكل غير محدد، دونك التعويض ما يخرجناش. غنفكروا في طريقه من الطرق ديال اننا نزولوا هذا الشكل غير محدد. حنا غنفكروا هنا في يعني الطريقه ديال الضرب في المرافق. وكتعطيني ليميت عندما يقول اكس ديال زائد ما لا نهايه، المرافق ديال هذا العدد هو زائد. دونك اكس زائد واحد زائد هذا الجذر هذا. دونك اكس زائد واحد ناقص جذر اكس اس 2 ناقص جوج اكس، نضربو في المرافق ديالو اكس زائد واحد ناقص جذر زائد المرافق ديال هذا العدد ناقص جوج فوا اكس. دونك نقسمو على هذا العدد فاش ضربنا اكس زائد واحد زائد اكس جذر اكس 2 ناقص جوج اكس. فوالا. بالنسبه لهذه كما كتلاحظوا كما كتعرفوا بلي راه مطابقه عامه من الدرجه او مطابقه هامه ثالثه ا ناقص بي عامل ل ا زائد بي اللي كتعطيني ا اس 2 ناقص بي اس 2. دونك هذه النهايه كتساوي عندي قلنا ا اس 2 اللي هو اكس زائد واحد الكل اس 2 ناقص بي اس 2 اكس اس 2 ناقص جوج اكس اس 2. دونك جذر مرفوع اس 2 كلشي على نقسمو على هذا العدد اكس زائد واحد زائد جذر اكس اس 2 ناقص جوج اكس. فوالا. هنا جذر غتعطيني اكس اس 2 ناقص جوج اكس وهذه مطابقة هامة. دونك نحاولو نشرو هذا العدد. هاد المطابقة الهامة هي اكس اس 2 زائد جوج اكس زائد واحد. بالنسبة لهذه ناقص إلا حيدنا أس 2 مع الجذر كتعطيك ناقص بين قوسين، إلا نشرنا الناقص غتعطيك ناقص اكس اس 2 ناقص زائد جوج اكس. فوالا. دونك كلشي على اكس زائد واحد زائد جذر اكس اس 2 ناقص جوج فوا اكس. دونك كيبان عندي واحد الاختزال. دونك اكس اس 2 مع اكس اس 2 جوج اكس زائد جوج اكس غتعطينا 4 اكس. دونك كتساوي دونك ليميت بلس لانفيني 4 اكس زائد واحد على اكس زائد واحد زائد جذر اكس اس 2 ناقص جوج اكس. فوالا. انا مازال عندي شكل غير محدد حيت بلس لانفيني غتعطيني بلس لانفيني في البسط كذلك بلس لانفيني في المقام. دونك بلس لانفيني على بلس لانفيني غتعطينا غتعطينا شكل غير محدد. دونك نكملو هنايا. كملو هاد النهاية هنا كتساوي ليميت بلس لانفيني دائما. هنا باش نتخلصوا من هذا الشكل غير محدد غنحاول نعملو باكس. يعني اكس غنعملو باكس في البسط ثم في المقام. الى عملنا في البسط عطينا اكس عامل لأربعة زائد واحد على اكس، ثم في المقام غتعطيني اكس عامل لواحد زائد واحد على اكس. عفوا قبل ما نعملو هنا حاولوا نعملو داخل الجذر هو الاول. دونك باش نفهمو كاملين اكس زائد واحد زائد. دونك الى عملنا داخل الجذر غتكون اكس اس 2 ناقص اكس اس 2 عامل نعملو باكس 2 داخل الجذر. دونك عامل لواحد ناقص جوج على اكس. فوالا. حيت الى نشرنا اكس فوا واحد غتعطينا اكس 2 ناقص الى نشرنا هنا غتعطيك اكس 2 على اكس هي اكس. دونك غتعطيني جوج اكس. فوالا. دونك العملية صحيحة. كتساوي ليميت بلس لانفيني دائما اكس وهنا غنعملو غنخرجو واحد اكس. بما ان اكس موجب بلا قيمة مطلقة، يعني إلا درنا قيمة مطلقة يولي اكس حيت اكس موجب. دونك يولي اكس عامل لأربعة زائد واحد على اكس على اكس عامل. دونك إلا لاحظتو اكس 2 مع الجذر يخرج لنا يولي اكس. دونك إلا عملنا
غتبقى عندي واحد هنا زائد واحد على إكس زائد مع داك إكس اللي قلنا راه عملنا هنا، غتبقى لي جذر واحد ناقص جوج على إكس. فوالا دونك هذه هي العملية اللي عطاتنا، وممكن نختزلو هنا بعدد إكس. يعني نختزلو الإكس غتبقى لنا النهاية ليميت بلس لانفيني ديال 4 زائد واحد على إكس، واحد زائد واحد على إكس زائد جذر واحد ناقص جوج على إكس. فوالا دونك كيما كتعرفو النهاية في بلس لانفيني غادي تعطينا صفر، وكذلك هنا غتعطينا صفر، كذلك واحد على إكس غتعطينا صفر. دونك شحال كيبقى لي؟ 4، وفي الوسط غتبقى لي 4. واحد زائد جذر واحد هي واحد، دونك واحد زائد واحد جوج، دونك غتبقى لي 4 على جوج اللي هي جوج. دونك هذه هي النتيجة الأخيرة، النهاية في بلس لانفيني أخيرا لقيناها هي كتعطيك جوج. دونك نمرو للسؤال الثاني يعني الموالي، ليميت في بلس في موال لانفيني. دونك نحاول نحسبو النهاية في ناقص ماذا نهاية بنفس، نشوفو الطريقة ديال التعويض. دونك أول حاجة قبل ما نشوف شي طريقة باش نزول الشكل غير محدد، نشوف بعدا واش عندي الشكل غير محدد ولا لا. دونك إكس في موال لانفيني، اف دي إكس كتساوي ليميت في موال لانفيني دائما اف دي إكس غنعوضوها إكس زائد واحد ناقص جذر إكس أس 2 ناقص جوج إكس كتساوي. أول حاجة قلنا نشوف بعدا واش عندي الشكل غير محدد ولا ما عنديش. كما كتلاحظوا في موال لانفيني هادي غتعطيك موال لانفيني ما بداخل الجذر حيت هادي دالة حدودية. نشوفوا النهاية ديالها في موال لانفيني، كناخدو الحد الأكبر درجة اللي هو إكس أس 2 في موال لانفيني غتعطيك بلس لانفيني حيت أس 2 بلس لانفيني جذر بلس لانفيني غتعطيك بلس لانفيني. بلس لانفيني في هاد الناقص اللي كاين عندي هنا يعني موال لانفيني، موال لانفيني مع هاد موال لانفيني اللي قلنا هنا كتعطيك موال لانفيني. دونك كتعطيك مباشرة موال لانفيني، لأن هذا التعليل تاعنا يمكن دير تعليل، يعني التعليل غادير لأن ليميت في واحد ليميت بلس لانفيني ديال واحد على إكس كتعطيك صفر، وكذلك في جوج على إكس راه. دونك العدد كيبقى اللي كاين في الوسط هو عدد واحد على إكس ولا جوج على إكس ولا، دونك كتعطيك دائما صفر. دونك بالنسبة للتعليل ديال هادي، دونك ليميت في موال لانفيني ديال إكس زائد واحد كتعطيك موال لانفيني، و ليميت في موال لانفيني دائما ديال إكس جذر إكس أس 2 ناقص جوج إكس كتعطيك بلس لانفيني. هادي بلس لانفيني إلا ضربناها في موال غتعطيك موال لانفيني. دونك نمرو للسؤال الثالث. دونك ثالثا ألف المطلوب هو دراسة قابلية اشتقاق الدالة اف في صفر على اليسار. دونك باش ندرسو هاد قابلية الاشتقاق ضروري أنني نستحضر التعريف ديال قابلية الاشتقاق. دونك التعريف ضروري أنني نحسب هاد النهاية، دونك صفر على اليسار ديال اف دي اكس ناقص اف لي صفر على اكس ناقص صفر. دونك بالنسبة لاف صفر راه واضح أنها كتعطيك واحد، حيت صفر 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 دونك كتعطيك واحد. دونك النهاية ليميت في الصفر على اليسار اف دو اكس غنعوضها بالقيمة ديالها هي اكس زائد واحد ناقص جذر اكس أس 2 ناقص جوج اكس، دونك ناقص واحد ناقص واحد حيت قلنا اف لي صفر كتعطيك واحد، دونك كلشي على اكس. بالنسبة لهنا عندي واحد الشكل غير محدد، دونك نختزلو بعدا بواحد، دونك واحد مع واحد غيبقى لي النهاية في الصفر على اليمين. دونك اكس يقول اكس ناقص جذر اكس أس 2 ناقص جوج اكس على اكس. فوالا إلا عوضنا بصفر راه ميمكنش نحصل على نتيجة حيت الشكل غير محدد، صفر على صفر شكل غير محدد. دونك هنا
نحاول نفرق هاد اكس، ولا انني نعمم واحد فيهم، يعني نعمم كما الطريقه الاولى، ولا نفرق هاد ما هو الا على شكل ا ناقص ب على سي، اللي هي ا على سي ناقص ب على سي. دونك اكس على اكس غتعطيك واحد ناقص جذر مربع اكس أس 2 ناقص جوج اكس على اكس فار. مازال عندي شكل غير محدد. دونك لا ليميت في صفر على اليمين، على عفوا انا على اليسار اللي كنحسب، دونك على اليسار ليميت على اليسار واحد ناقص غير هنا نتابع 200. باش نتخلص من الشكل المحدد نحاول ندير جذر اكس أس 2. دونك ولكن باش ندير جذر اكس أس 2 ضروري نضيف واحد ناقص، اشاره ديال ناقص. دونك اكس أس 2 ناقص جوج اكس على ناقص جذر اكس أس 2. علاش؟ حيت هاد الصفر يعني صفر على اليسار، بمعنى اكس في هاد الحاله راه سالب. الا كان سالب ما عنديش الحق ندير ليه جذر اكس أس 2 ونخليه كوب، ضروري من واحد ناقص. علاش؟ باش بلي نرجع للور، يعني فين ما كنت، يعني باش تكون الحلقه صحيحه. دونك الا انتبهتوا هنا هاد جذر اكس أس 2 ما هي القيمه المطلقه ديال اكس، والقيمه المطلقه ديال اكس كتعطيك اكس ولا ناقص اكس اذا كان سي، اذا كان اكس موجب. دونك وكتعطينا هاد ناقص اكس اذا كان اكس سالب. دونك شكون فيهم اللي غنختارو دابا؟ غنختارو هادي. دونك كما كتلاحظوا عندي اكس هنا، دونك خصني ندير الا درت ناقص، هذا هو التعريف. دونك كتعطيني هنا ناقص، كلشي غنبدل ليه الاشاره. دونك اكس، دونك كيدير اكس سالب، دونك وفيه اكس، هاد اكس هذا. دونك الا حيدت هاد اكس غندير بلاصتو ناقص القيمه المطلقه ديال اكس، بمعنى ناقص جذر اكس أس 2. هي هادي اللي درتها باش تعرفوا فين جات هاد، علاش كندير، علاش درت هنا ناقص جذر اكس أس 2. وناقص مع ناقص راه واضح بلي راها زائد. دونك اكس صفر موان واحد ناقص بين قوسين واحد زائد ناقص مع ناقص. وهنا ممكن انك تشكلهم الجذر هي اكس أس 2 ناقص جوج اكس على اكس أس 2. دونك الليميت في صفر موان واحد بلس نفس الطريقه اللي كنا درنا هنا، لا زائد ناقص بي على سي هي على سي ناقص بي على سي. دونك اكس أس 2 على اكس أس 2 كتعطيك واحد ناقص جوج اكس على اكس كتعطيك ناقص اكس على عفوا ناقص جوج على اكس. جوج اكس على اكس 2 كنختزل بواحد اكس كيبقى اكس في المقام. دونك هذه هي النتيجه الاخيره. هنا الا عوضت الا لاحظتوا عندي هنا واحد ناقص، نشوف النهايه هنا جوج على صفر. اش من صفر موان، بمعنى سالب. السالب غتكون جوج على صفر موان غتعطيك موان لانفيني. موان لانفيني في هاد الناقص هادي اللي كاينه هنا يعني بلس لانفيني. بلس لانفيني زدنا عليه واحد راه بلس لانفيني، الا زدنا عليه واحد راه بلس لانفيني. دونك جذر بلس لانفيني، دونك غتعطيك كلها بلس لانفيني. اش كتعني هادي؟ ان الداله اف غير قابله للاشتقاق في صفر على اليسار. هذا هو المعنى ديال ان بلس لانفيني يكون عطاتني واحد العدد ينتمي الى ار عدد. دونك كنقولوا بلي الداله قابله للاشتقاق، بما انها عطاتني ما لا نهايه، دونك فإنها غير قابله للاشتقاق. دونك كيفاش غنقولوا هذا الشيء هذا هندسيا؟ ملي كتلقى النهايه، النهايه كتعطيك بلس لانفيني، بمعنى ان منحنى الداله يقبل نصف مماس عمودي. نصف مماس عمودي. دونك واش موجه نحو الاسفل ولا نحو الاعلى؟ دونك ها هي النتيجه. عندي صفر، دونك هاد موان مع بلس. الا كتلاحظوا موان بلس شحال كتعطيك؟ موان. الا قلت موان بلس موان، دونك موجه نحو الاسفل. انت كتعطي نحو الاعلى الا كانت عندهم نفس الاشاره. مثلا الا عندي هنا موان وعندي موان مثلا عدد على اليسار عطاتني موان لانفيني، دونك على الاعلى ولا بلس
بلس لانفيني. دونك غنعطيك على الآلة اللي كتكون إشارتين مختلفتين، كيكون هاد النصف المماس موجه نحو الأسفل. كتأويل هندسي سي اف يقبل نصف مماس عمودي موجه نحو الأسفل. غير بالنسبة للأجوبة، بالنسبة لهذه اللي زدت أنا، لا ما ديروهاش، بمعنى يكفي أنك دير فقط سي اف يقبل نصف مماس صافي. نصف مماس عمودي موجه نحو الأسفل ولا نحو الأعلى بلا ما ديرها. مزيان. السؤال الثاني المطلوب هو قابلية الاشتقاق في اثنان. دونك نفس الطريقة، نفس الطريقة نخدمو بها كذلك هاد قابلية الاشتقاق في اثنان على اليمين. اف دي اكس ناقص اف لاثنان على اكس ناقص اثنان كتساوي شنو خصني هنا؟ اف لاثنان. اف لاثنان إلا حسبناها جوج زائد واحد دونك ثلاثة، نحسبو لداخل جوج أس اثنان كتعطيك ربعة، دونك هادي ربعة ناقص جوج في جوج ربعة، دونك ناقص ربعة، دونك صفر. جوج زائد واحد ثلاثة، دونك اف لاثنان كتعطيك ثلاثة، كتبها بداخل الجذر عطيني صفر. اف لي اكس نعوضو اف لي اكس بالقيمة ديالها، ليميت في جوج بليس اكس ناقص زائد واحد ناقص جذر اكس أس اثنان ناقص جوج اكس، دونك ناقص ثلاثة على اكس ناقص جوج. فوالا كتساوي ليميت في جوج بليس اكس ناقص زائد واحد، عفوا أنا واحد ناقص ثلاثة اللي هي ناقص اثنان، دونك ناقص اثنان ناقص جذر اكس أس اثنان ناقص جوج اكس على اكس ناقص جوج. كما كتلاحظوا هنا يعني نفس الطريقة اللي درنا في الأول غنعاودو نديروها في هذا السؤال هذا. بمعنى كما كتلاحظوا ناقص بي على سي، يعني نديرو هذه الطريقة اكس ناقص جوج على اكس ناقص جوج، بمعنى واحد ناقص جذر اكس أس اثنان ناقص جوج اكس على اكس ناقص جوج. دونك باش نعرفو كاملين اش كندير هنا ناقص بي على سي هي هادي، ناقص بي على سي شحال كتعطيك هادي؟ هي على سي ناقص بي على سي، دونك على سي كتعطيك واحد حيت نفس العدد نفسه. دونك بالنسبة لهاد النهاية دونك كتساوي ليميت جوج بليس واحد ناقص، أنا ممكن أنني نرفع هاد العدد أس اثنان ناقص جوج إكس بلا ما ندير الطريقة اللي درت في الأول، يعني نضيف ناقص حيت هذا موجب. كما كتلاحظوا إكس ناقص جوج بلا درت الإشارة راه على يمين جوج غيكون موجب، دونك جذر إكس ناقص جوج الكل أس اثنان، الكل أس اثنان. دونك ندير لهم نفس الجذر تولي ليميت في جوج بليس واحد ناقص جذر اكس أس اثنان، وهاد اكس أس اثنان ما هي إلا اكس عامل لإكس ناقص جوج. كما كتلاحظوا يعني نعملو بإكس ناقص إكس يعني تولي إكس ناقص جوج، دونك هادي على إكس ناقص جوج الكل أس اثنان. واضح يعني بانت عندي واحد، يعني غنختزلو بواحد إكس ناقص جوج باش تولي النتيجة هي إكس على إكس ناقص جوج، حيت اختزلنا بوحدو. أنا ممكن نعوض بجوج دونك إلا عوضت بجوج كما كتلاحظوا جوج على جوج ناقص جوج ناقص جوج عطاتيك حيت جوج بليس وهاد العدد إلا درتي إشارة على يمين اثنان غيكون موجب، دونك إلا عوضنا بجوج غتعطيك صفر بليس جوج على صفر بليس غتعطيك زائد ما لا نهاية، زائد ما لا نهاية مع هاد ناقص، زائد ما لا مع هاد ناقص غتولي ناقص ما لا نهاية كتساوي ناقص ما لا نهاية. فوالا نعاود هنا إلا عوضنا جوج في إكس هنا غتعطيك جوج، وفي المقام غتعطيك جوج ناقص جوج صفر. علاش؟ حيت الإشارة قلنا ديال هاد العدد على يمين جوج غتعطيك بليس لانفيني صفر، عفوا
صفر بلس وصفر بلس جوج على صفر بلس غتعطيك بلس لافين بلس لافين إلا ضربنا في ناقص غتعطيك موان لافين. اش كتعني هادي؟ كتعني بلي الدالة غير قابلة للاشتقاق في اثنان على اليمين. فوالا التأويل الهندسي قلنا بلس موان كتعطيك موان، دونك نص موجهة نحو الأسفل. التأويل الهندسي ديال هاد النتيجة توصل عليها سي اف منحنى الدالة اف يقبل نصف مماس عمودي موجه نحو الأسفل. دونك بالنسبة لهذا نحو الأسفل نحو الأعلى فين كيساعدنا؟ ملي غنوصلو للمنحنى وفاش كيساعدنا؟ يعني واش موجه نحو الأسفل ولا نحو الأعلى؟ كيساعدني بزاف في الإنشاء ديال المنحنى. وبطبيعة الحال هاد النتائج كاملين غنرجعو ليهم ملي غنوصلو للمنحنى إن شاء الله. دونك فيما يخص السؤال الموالي، السؤال الرابع، احسب اف بريم دو اكس لكل اكس من هذا المجال. هذا المجال غنحسبو فيه اف بريم دو اكس. دونك السؤال رقم 4 ألف. دونك اف بريم دو اكس لكل اكس من هذا المجال هي اكس زائد واحد ناقص جذر اكس أس 2 ناقص جوج اكس بريم كتساوي بالنسبة للبريم ديال هذه مجموع ديال دالتين أو فرق دالتين. دونك الاشتقاق ديال هذا تعطيك واحد ناقص الاشتقاق ديال الجذر كما كتعرفوا نديرو يعني نذكروا القاعدة جذر اف بريم كتساوي هي اف بريم على جوج جذر اف. دونك هذه هي القاعدة اللي غنعتمدو. واحد اف ماشي هي هذه اللي عندي هنا باش ما نخلطوش الأمور، نديرو بلاص اف مثلا اي واحد الدالة اي. فوالا هادي اللي غنعتمدو هنا. دونك كتساوي الاشتقاق ديال هاد يعني الدالة اللي داخل الجذر على جوج على اكس أس 2 ناقص جوج اكس. دونك كتساوي واحد ناقص، دونك بالنسبة لهادي غتعطيك جوج اكس ناقص جوج، جوج اكس ناقص جوج على جوج جذر اكس أس 2 ناقص جوج اكس. فوالا ممكن نعملو هنا بجوج باش تعطينا واحد ناقص إلا عملتي بجوج غتختزل بهاد الجوج هادي. دونك غتعطيك واحد، دونك نديرها بشوية باش كلشي كنا نفهمو. عامل قلنا لي اكس ناقص واحد على جوج جذر اكس أس 2 ناقص جوج اكس. فوالا كتساوي واحد ناقص جوج على جوج، دونك كتبقى لي اكس ناقص واحد على جذر اكس أس 2 ناقص جوج اكس تساوي ممكن هنا يعني نوحدو المقام، يعني ممكن نكملو هذا يعني نطوروها باش يعني تسهل لينا في الدراسة ديال الرتابة. يعني متى كتكون تدريجية ولا يعني الإشارة ديال اف بريم. دونك إلا وحدنا المقام غتعطيك اكس أس 2 ناقص جوج اكس، وحدنا المقام دابا هنا ناقص اكس ناقص واحد، يعني الطونسيون ناقص حيت عندي أصلا واحد ناقص، دونك ناقص بين قوسين بين إن شاء الله غتولي بلاصة هاد ناقص اكس زائد واحد على جذر اكس أس 2 ناقص جوج اكس. بين أن اف تزايدية على المجال ناقص ما لا نهاية صفر، وأن اف تناقصية على المجال جوج زائد ما لا نهاية. دونك هذا المجال نخليوه حتى من بعد. دونك فيما يخص هذا المجال هذا عندي ناقص ما لا نهاية صفر، هذا المجال راه موجب. دونك غترجعو للأول ديال هذا الفيديو ملي درنا مجموعة التعريف في هذاك الجدول على يسار صفر، راه لقينا بلي موجب هذا العدد هذا. بما أن جذر راه ميمكنش نهضرو على واحد الحاجة اللي هي سالبة داخل الجذر، دونك هذا العدد راه موجب.
دونك هاد العدد كدير موجب، دونك زائد، بالنسبة لهاد العدد هذا إلا لاحظتو واحد ناقص إكس راه غيكون موجب هنا، نبينو دغيا، نبينو بسرعة. عندي إكس غيكون إلا كان في هاد المجال دونك يكون صغار من صفر، فوالا. دونك غنشوف هاد العدد واش موجب ولا سالب. دونك اش كتعني هادي؟ يعني أن ناقص إكس غيكون كبر من صفر، ضربنا في ناقص غيتقلب. غنزيدو واحد، إلا زدنا واحد في كل طرف بمعنى واحد هنا وواحد هنا، واحد ناقص إكس غيكون كبر من واحد وبالتالي راه كبر من صفر. دونك هذا راه موجب، هذا موجب وهذا العدد موجب حيت بيناتهم زائد، وهذا العدد موجب بمعنى أن الدالة اف بخيم راه موجبة في هذا المجال ناقص ما لا نهاية صفر. نادينا على المجال ناقص ما لا نهاية صفر اف بخيم دو إكس أكبر من صفر. والله عندي أكبر من صفر. إذن اش كتعني هادي حسب التعريف؟ إذا كانت اف بخيم موجبة فإن الدالة اف تزايدية. إذن اف تزايدية على المجال ناقص ما لا نهاية صفر. نشوفو دابا المجال الآخر، يعني جوج زائد ما لا نهاية. نشوفو شنو هي الطريقة اللي غنعتمدو عليها باش نبينو بلي راه تناقصية في هذا المجال. باش نبينو هذا السؤال، عندي اف بخيم دو إكس شحال قلنا كتساوي هي جذر إكس استثناء ناقص جوج إكس ناقص جوج إكس زائد واحد ناقص إكس. هذا هو التعبير ديالها على جذر إكس استثناء ناقص جوج إكس. فوالا. دونك على المجال جوج زائد ما لا نهاية، كيفاش غنبين بلي هذا سالب، يعني هادي بخيم سالبة. بالنسبة للمقام ما كيهمنيش، علاش؟ حيت موجب في هذا المجال راه موجب، ما عنديش فيه مشكل. نشوفو دابا البسط، باش نشوفو البسط خصني نقارن هذا العدد مع هذا العدد. دونك واش موجب ولا سالب؟ المقارنة ديالو شكون اللي كبير، واش هذا ولا هذا؟ دونك كيما كتلاحظوا باش نقارنو عددين دونك كنديرو الفرق ديالهم، يعني دراسة الفرق، يعني إكس استثنان ناقص جوج إكس، أو ممكن هنا نرفعو الاستثنان حيت عندي جذر نرفعو الاستثنان. إلا رفعت هاد العدد الاستثنان غيعطيك إكس استثنان ناقص جوج إكس. دونك واحد ناقص إكس إلا رفعتو الاستثنان ناقص، إلا ممكن هنا يعني ندير ناقص، فوالا ناقص هنا تولي إكس ناقص واحد. فوالا باش يعني الطريقة ديال مقارنة عددين، أ ناقص بي إلا كان كبر من صفر بمعنى أن أ كبر من بي، أ ناقص بي إلا كان صغر من صفر بمعنى أن أ صغر من بي. هادي لا تحتمل الطريقة. دونك باش نقارنو عددين، أول حاجة هنا ميمكنش أني نقارنو بديك الطريقة ديال الفرق مباشرة. أول حاجة نرفعو الاستثنان، إلا رفعت هذا الاستثنان عطاني إكس ناقص جوج إكس، نرفع إكس ناقص واحد الاستثنان، دونك يعطيني إكس استثنان ناقص جوج إكس زائد واحد. فوالا. دابا غندير الفرق ديالهم، الفرق ديال هادو، دونك جذر إكس استثنان ناقص جوج إكس ناقص إكس ناقص واحد، هاد كل استثنان، دونك كتساوي إكس ناقص جوج إكس ناقص إكس استثنان ناقص جوج إكس زائد واحد، كتساوي إكس استثنان ناقص جوج إكس ناقص إكس استثنان زائد جوج إكس ناقص زائد واحد، كتساوي بالنسبة لإكس استثنان إكس استثنان جوج إكس ناقص جوج إكس كتبقى ليا واحد. اتونسيون هنا ناقص زائد ناقص هنا، دونك هاد العدد سالب، يعني باين بلي سالب. شنو هو اللي سالب؟ هاد الفرق هذا. إذا كان هاد الفرق سالب وكما كنعرفو راه هذا موجب أصلا، يعني هاد العدد موجب، بمعنى الفرق ديال هاد العددين إذا كان سالب بمعنى جذر إكس استثنان ناقص جوج إكس، كل استثناء غيكون الصغر
من إكس ناقص واحد الكل استثناء. فوالا نحيدو استثناء بطريقة عادية. علاش؟ حيت قلنا هاد الأعداد راه موجبين، جذر هاد الجذر هذا مع هاد العدد راه موجب. دونك إكس جذر إكس استثناء ناقص جوج إكس غيكون صغار من إكس ناقص واحد، وبالتالي يعني نجيبو هاد العدد هنا ناقص إكس ناقص واحد غيكون سالب. دونك سالب هذا سالب على موجب، بمعنى أن إف بريم دو إكس غتكون سالبة في المجال لكل إكس من هذا المجال هذا اللي هو جوج زائد مدنية. دونك أنا المجال اللي خصو يكون في هذه الحالة مفتوح، حيت كنهضرو على الدالة إف بريم دو إكس. إف بريم دو إكس راهي معرفة في العدد اثنان. واش كتعني هادي؟ بلي أن إف تناقصية. هنا المجال جوج زائد مدنية. فوالا دونك هذا هو الجواب ديال هذا السؤال. بالنسبة للسؤال جيم، السؤال جيم اللي عندي هو ضع جدول تغيرات مباشرة بعد فقط الاستنتاج، يعني داكشي اللي توصلنا ليه. دونك أول حاجة هنا مجموعة التعريف كنحددها. مجموعة التعريف شنو هي ناقص ما لا نهاية حتى لصفر، وكذلك هنا جوج. ردوا بالكم مزيان، مجموعة التعريف راهي معرفة في المجال صفر جوج، غير معرفة. إذا كنحيد هاد المجال، دونك الدالة غير معرفة في هاد المجال. كما توصلنا في السؤال السابق. السؤال السابق إف بريم دو إكس في هذا المجال قلنا الدالة تناقص ممكن دير الإشارة، ممكن دير التغيرات مباشرة، حيت الاستنتاج ديال من هذا السؤال كاينة في هذا المجال موجبة، في هذا المجال سالب. دونك إف دو إكس غتكون تزايدية في هذا المجال وتناقصية في هذا المجال. فوالا بالنسبة ناقص مانية، الصورة ديال ناقص أو النهاية في ناقص مانية ناقص مانية، الصورة ديال صفر راه حسبناها هي واحد، الصورة ديال جوج حسبناها هي ثلاثة، والليميت في بلس لانفيني عطاتنا حسبناها وعطاتنا اثنان. فوالا عطاتنا اثنان. دونك هذا هو جدول التغيرات ديال هاد الدالة اف دو اكس. السؤال الخامس، دروس الفروع لا نهائية. خامسا، إلى لاحظتوا يعني مرحلة بمرحلة على أساس أننا نرسمو المنحنى، يعني ماشي كنديرو الدراسة من أجل لا شيء، يعني كل شيء هادشي اللي درنا غنرجعو على أساس نرسمو المنحنى ديالنا الممثل للدالة اف. دونك دراسة الفروع اللانهائية مرتبطة بالنهايات عند محدد اف، بمعنى هاد النهايات اللي غنرجعو ليهم، النهاية في بلس لانفيني والنهاية في موان لانفيني. دونك لدينا دراسة الفروع اللانهائية لسي دي اف. كما كتعرفوا حسب واحد الخططة يعني كتمكننا اننا ندرسو الفروع اللانهائية. اول حاجة عندي في بلس لانفيني ديال اف دي اكس شحال لقينا جوج. كنقولو ملي كتكون اكس ليميت في بلس لانفيني ديال واحد الدالة اللي كتعطيك واحد العدد ا، بمعنى ان المستقيم الذي معادلته y كيساوي جوج مقارب غيكون افقي لسي اف. اذا غنستنتجو هنا اذا المستقيم الذي معادلته y كتساوي جوج مقارب افقي لسي اف بجوار بلس لانفيني، بجوار بلس لانفيني. فوالا بالنسبة للمقارب الثاني اللي ممكن نستنتجو هو النهاية في موان لانفيني. لدينا
فهمتيني هو الانفيني. الخططة اشنو عندي في الخططة؟ عندي ما يقول إكس إلى ناقص ما لا نهاية إكس، يعني ليميت في موال الانفيني كتعطيني موال الانفيني كنمشي ما كنستنتجش، عندي حتى فرع ما غنقول والو. دونك كنمشي نحسب النهاية دائما في موال الانفيني ديال اف دو اكس على اكس. دونك هذه هي ليطاب اللي غنديرو دابا. لدينا اكس موال الانفيني اف دو اكس على اكس، وكنحسبو هاد النهاية كتساوي النهاية في موال الانفيني، النهاية في موال الانفيني اف دو اكس راه بين اكس زائد واحد زائد ناقص عفوا هنايا ناقص جذر اكس أس 2 ناقص جوج اكس كلشي على اكس كتساوي ليميت دائما في موال الانفيني اكس زائد. ممكن هنا انني نقسم كذلك هادو، حيت الى عوضنا في موال الانفيني ميمكنش يعني تعطيني شكل غير محدد. دونك نحاول نقسمو هادو كاملين، يعني اكس على اكس واحد على اكس وندخلو اكس في هذا الجذر، يعني لا حسب الواحد يعني اكس نديرو بهاد الطريقة ا زائد بي ناقص سي على دي، بمعنى ا على دي زائد بي على دي ناقص سي على دي هي اللي غنعتمدو عليها. دونك واحد زائد واحد على اكس، حيت النهاية ديال هادي واحد النهاية ديال هادي غتعطيك صفر، غتبقى النهاية ديال الأخرى. دونك نديرو نفس الطريقة اللي كنا درنا قبل، ناقص جوج اكس على اكس فوالا. دونك كتساوي دائما النهاية في لا ليميت في موال الانفيني واحد زائد واحد على اكس. بالنسبة لهادي ردو بالكم اكس سالب، إلا درنا نفس الطريقة اللي درنا قبل، إلا درنا جذر اكس أس 2 خصنا غير ندير واحد ناقص. دونك ناقص اكس أس 2 ناقص جوج اكس على ناقص جذر اكس أس 2 فوالا، حيت اكس سالب. نحاول نكملو التمرين ديالنا في هاد الفاصل هذا. كتساوي ليميت موال الانفيني دائما ديال واحد زائد واحد على اكس، ناقص مع ناقص راه كتعطيني زائد. دونك نديرو نفس الجذر اكس أس 2، دونك اكس أس 2 هنا ناقص جوج اكس على اكس أس 2. كذلك هنا إلا لاحظتو واحد زائد واحد على اكس، هادي غندير نفس الطريقة اكس 2 على اكس أس 2 غتعطيك واحد ناقص جوج اكس على اكس غتعطيك جوج على اكس فوالا. دونك هنا راه تخلصنا من الشكل غير محدد، حيت هادي غتعطيك صفر وكذلك هادي غتعطيك صفر، تبقى لي واحد جذر واحد. دونك جذر واحد هي واحد زائد هاد واحد غتعطيك جوج فوالا. دونك النهاية غتعطيك جوج. عندي في الخطوط إلا حسبتي النهاية في موال الانفيني عطاتك موال الانفيني، كتجي كتحسب النهاية في موال الانفيني اف ليكس على اكس عطاتني ا. إلا عطاتك كتحاول تحسب ليميت اف دي اكس ناقص ا اكس. دونك اللي غنحسبو هنا عاوتاني خصنا نحسبو النهاية ديال اف دي اكس ناقص ا اكس اللي هي ناقص جوج اكس، حيت ا هنا هو جوج. كتساوي هاد النهاية دايما في موال الانفيني، ونعطو اف دي اكس القيمة ديالها اللي هي اكس زائد واحد ناقص جذر اكس أس 2 ناقص جوج اكس ناقص هاد جوج اكس هادي كتساوي ليميت موال الانفيني. نحاول نسكر هاد البلاصة. ليميت موال الانفيني ديال اكس ناقص جوج اكس كتعطيك واحد ناقص اكس او ناقص اكس زائد واحد، حيت اكس ناقص جوج اكس هي ناقص اكس ناقص جذر اكس أس 2 ناقص جوج اكس. دونك هنا إلا عوضنا ناقص في ناقص، دونك ناقص ما لا نهاية، هاد ناقص غتعطيك زائد ما لا نهاية، وهنا ناقص ما لا نهاية في الداخل ديال الجذر، حيت الحدودية داخل الجذر غتولي الحد الأكبر درجة لإكس 2. دونك زائد ما لا نهاية، زائد ما لا نهاية في هاد ناقص تعطيك ناقص ما لا نهاية، ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية بشكل غير محدد.
دونك ضروري انني نفكر كذلك ثاني في في ضرب في المرافق. نديرو ضرب في المرافق هنا. المرافق ديال هذا العدد هو نضربو في المرافق ديال هذا العدد واحد ناقص إكس زائد جذر مربع إكس أس 2 ناقص جوج إكس. هذا هو المرافق ديالو. كذلك هنا لتحت غنضربو في نفس العدد اللي هو زائد جذر إكس أس 2 ناقص جوج إكس. فوالا قلنا أ ناقص بي عامل أ زائد بي. دونك هادي مطابقة عامة ثالثة، بمعنى أ أس 2 اللي هي واحد ناقص إكس الكل أس 2 ناقص بي الكل أس 2، بمعنى جذر إكس أس 2 ناقص جوج إكس أس 2 على واحد ناقص إكس زائد جذر مربع إكس أس 2 ناقص جوج إكس. دونك نحاولو نشوفو هاد المطابقة عامة تعطيني دائما موال لانفيني واحد هادي أ ناقص بي الكل أس 2، بمعنى واحد أس 2 اللي هي واحد ناقص جوج فوا إكس زائد إكس أس 2 ناقص جذر إكس أس 2، يعني جذر هاد العدد مع أس 2 غيمشي غتبقى بين قوسين إكس أس 2 ناقص جوج إكس. دونك كلشي على واحد ناقص إكس زائد جذر مربع إكس أس 2 ناقص جوج إكس. فوالا هنا بين قوسين إلا نشرنا بناقص واحد، دونك ناقص إكس أس 2 غتعطيك ناقص إكس أس 2، و بالنسبة للناقص اللي كانت مع هاد ناقص تولي زائد. باش نحيدو الأقواس نشوفو إلا كاين عندي شي اختزال. كما كتلاحظ هنا عندي ناقص إكس جوج إكس جوج زائد جوج إكس، دونك إكس 2 مع ناقص إكس 2 كتبقى عندي واحد في البسط. دونك كتساوي دائما ليميت بليس في موال لانفيني واحد على واحد ناقص إكس زائد جذر إكس أس 2 ناقص جوج إكس. دونك نشوفو هنا واش غنعملو واش يعني واش عندي شكل غير محدد ولا لا. دونك كما كتلاحظوا في المقام إلا عوضنا في موال لانفيني بموال لانفيني إكس بموال لانفيني موال لانفيني مع ناقص مع هاد الموال هادي غتعطينا بليس، دونك بليس لانفيني. وكما قلنا داخل الجبر عندي دالة حدودية كناخد لحد أعلى درجة في موال لانفيني أس 2 غتعطيك بليس لانفيني. بليس لانفيني دونك هذا بليس لانفيني عندي بليس هنا، دونك بليس لانفيني وقلنا بليس لانفيني هنا حيت موال مع موال بليس لانفيني، دونك واحد على بليس لانفيني دونك كتساوي واحد على بليس لانفيني اللي هي صفر. فوالا قلنا في الخططة دائما في الخططة يعني نحترمو المراحل. كنحسبو النهاية في موال لانفيني في إكس ناقص جوج إكس، بحال في الخطة قلنا النهاية اف دي إكس ناقص أ إكس إلا عطاتني بي كنقول بلي المستقيم الذي معادلته أ إكس زائد بي مقارب مائل لسي اف، وبي في هذه الحالة صفر. دونك اش غنقولو كتأويل هندسي، إذن المستقيم الذي معادلته إكغيك كتساوي جوج إكس أ إكس زائد بي عندي صفر مقارب للسي اف، بطبيعة الحال راه مائل مقارب مائل للسي اف. دونك هذا فيما يخص الأسئلة ديال السؤال المتعلق بالفروع اللانهائية. دونك كيبقى لينا ننشئو المنحنى ديال هاد الدالة في معلوم متعامل ومنظم. ودائما باش ننشئو المنحنى يعني خصنا جميع المعلومات فاش المراحل فاش مرينا، يعني النتائج كلهم نحطهم حدانا وهما باش غنرسمو المنحنى. دونك المعلم هو هذا. كيبقى لي دابا انني ننشئ هذا المستقيم المقارب الافقي ثم المقارب العمودي المائل، عفوا المقارب المائل. نديرهم بشي لون مغاير. بالنسبه لإكغيك كيساوي جوج كتحسب جوج في محور اناتيب كدير محور مستقيم افقي. دونك عندي جوج هي هادي، دونك كندير مستقيم افقي.
مستقيم أفقي. فوالا هذا هو y كيساوي جوج. بالنسبة للمقارب المائل ساهل، كنعطيو قيمة لإكس وكنستنتجو القيمة ديال y. مثلا إلا عطينا الإكس كيساوي صفر y كيساوي صفر، دونك كيمر من أصل المعلم إكس كيساوي صفر y كيساوي صفر بمعنى أصل المعلم. إلا عطينا الإكس واحد y كيساوي جوج. إلا لاحظتو إكس كيساوي واحد دونك y كيساوي جوج. نعطيو إكس كيساوي واحد هي هادي و y كيساوي جوج دونك هي هادي. دونك هاد النقطة، دونك من جوج نقط كيمر مستقيم بمعنى المقارب غيكون بالضبط هو هذا. حيت بغينا يعني لقينا هذاك في ناقص مالين ديال كنحاول نبدلو فهاد الجهة اللي كتعني في ناقص مالين. فوالا هذا هو y كيساوي جوج إكس. فوالا أنا رسمت دابا المستقيمين المقاربين اللي عندي. يعني المرحلة اللي غتجي دابا هو الاعتماد على جدول التغيرات. جدول التغيرات من بعد المرجوع ديال هاد النصفي مماس. دونك عندي الدالة التزايدية من ناقص مالين حتى لواحد. دونك هنا فاش كيلقاو التلاميذ بزاف الاشكال، بمعنى هي تزايديه من ناقص مالين حتى الصفر هي تزايديه، ومن بعد يعني ما كيعرفش فين غيمر هذا المنحنى. هذا هو المشكل. دونك هنا فين كيجي الضوء ديال المقارب، حيت قلنا y كيساوي جوج اكس مقارب بجوار ناقص مالين، بمعنى هي الداله طالعه يعني فين غتجي مع هذا المستقيم. قلنا المستقيم y كيساوي جوج اكس مقارب بجوار ناقص مالين، بمعنى غيجي طالع يا اما غيجي بحال هكا ولا غيجي بحال هكا. دونك حنا غنشوفو واش غنديرو في هاد الجهه ولا هاد الجهه. دونك حتى الواحد غيكون طالع حتى الواحد حتى عفوا الصفر، والصو ديال صفر هي واحد. الصو ديال يعني حتى لهاد النقطه غيكون طالع حتى لهاد النقطه. وكاين واحد الاشكال هنا. دونك الا كان دونك بطبيعه الحال راه المنحنى غيكون مقارب للسي اف. المنحنى السي اف غيكون او عفوا المستقيم غيكون مقارب للسي اف بجوار ناقص مالين، غيكون بحال هكا غيكون قريب ليه وغيمشي لهاد النقطه. ولكن فين غيدوز بالضبط هاد المستقيم هاد المنحنى؟ واش يعني اش من بلاصه فاش غيقطع محور الافاصيل؟ وهادي راه ساهله، كتحل فقط المعادله اف دي اكس كتساوي صفر. كنعرفو باللي تقاطع السي اف مع محور الافاصيل هو حل المعادله اف دي اكس كتساوي صفر. ممكن نحلو هاد المعادله بسرعه. اف دي اكس كتساوي صفر تكافي هذا شنو هي اف دي اكس؟ الداله اللي عندي هي اكس زائد واحد ناقص جذر اكس أس 2 ناقص جوج اكس كتساوي صفر. دونك التكافؤ. دونك غنحاولو باش نتخلصو من الجذر، دونك نحاولو نجيبوه لواحد الطرف بوحدو باش نرفعو أس 2 زائد واحد كتساوي جذر اكس أس 2 ناقص جوج اكس. إلا رفعنا أس 2 اكس زائد واحد على كل أس 2 كتساوي إلا رفعنا هاد أس 2 غتولي اكس أس 2 ناقص جوج اكس. فوالا رفعنا الطرفين أس 2 ديال مرتفقة عامة اللي هي اكس أس 2 زائد جوج اكس زائد واحد، وغنردو هاد الشي هذا لهاد الطرف غتولي ناقص اكس أس 2 زائد جوج اكس كتساوي صفر تكافي. دونك كما كتلاحظو اكس أس 2 مع اكس أس 2 دونك جوج اكس مع جوج اكس غتولي 4 اكس زائد واحد، نديو هاد واحد لهاد الطرف غيولي ناقص واحد. دونك أخيرا إكس كيساوي ناقص واحد على 4. بالتالي شنو قلنا؟ أن محور الأفاصيل أن المنحنى يقطع محور الأفاصيل في نقطة ذات الأفصول ناقص واحد على 4. يعني واحد على 4 صفر. يعني المهم النقطة هادي ناقص واحد على 4 هي الربع الأول هاد الشي. دونك غنصوب هذا الربع الأول هو هذا. دونك كيقطع محور الأفاصيل في هاد النقطة، بمعنى أن المنحنى غيجي نديرو بلون مرئي باش يبان لينا باش يكون واضح مزيان. وهنا فين غيجي الدور ديال نصف مماس. دونك واش غنديرو المنحنى بحال هكا؟ خطأ.
علاش؟ حيت ما عنديش نصف مماس اللي هضرت عليه. صافي يقبل نصف مماس عمودي موجه نحو الاسفل في صفر على اليسار. ها هي صفر على اليسار. خصو يكون واحد نصف مماس نازل لتحت، هو هذا. هو داك نصف مماس اللي كنا هضرنا عليه. دونك الى عندي هاد الفكره، يعني المنحنى خصو يكون هاد النصف مماس يكون بحال هكا. يعني قيس ليا المنحنى واحد النقطه فقط، حيت الا درت ليه هكا راه ماشي مماس. فوالا غيجلس في هاد النقطه نحو الافاصيل في النقطه ناقص واحد ضربه، وغنمشي مع هاد المستقيم كمقارب. هذا ما كيقطعش وانما كيقرب ليه بزاف. صح. دونك هذا هو المنحنى في هذا المجال هذا بجوار ناقص مناهجنا كيقرب ليه فقط، ما كيقطعش. وهذا نصف مماس هو هذا. دونك نحاولوا نشئوا يعني المنحنى في هذا المجال اخر جوج زائد الملامح. فين هي جوج؟ هي هادي، بمعنى ان الداله غير معرفه بين صفر و جوج. ما عنديش، مخصوش يكون المنحنى بين صفر و جوج. دونك الصوره قلنا ديال جوج هي 3 تقريبا. دونك نشوفو شحال كتسوي في، دونك نجيبو المقاييس بالضبط هما هادوك. ها هي هاديك الصاد ديال جوج هي 3، الصاد ديال جوج هي 3، بمعنى المنحنى غيكون نازل ابتداء من هادي زائد ما لا نهاية. يعني من جوج زائد 8 غيكون تناقصي حتى لجوج، من 3 حتى لجوج، من هادي حتى شنو هو جوج. دونك عندي واحد الحاجة اللي هي أن إكس كيساوي جوج مقارب أفقي، بمعنى هاد المنحنى ملي يكون نازل مخصوص يخترق هاد المستقيم اللي هو أفقي، حيت هذا مقارب بجوار زائد ما لا نهاية قلنا. دونك المنحنى كيفاش غيكون؟ واش عاوتاني غيكون بحال هكا؟ ما عارفينش. اللي غيجاوب على هذا السؤال هو هاد الجملة: سي اف يقبل نصف مماس عمودي في جوج على اليمين. ها هي جوج على اليمين. دونك نصف مماس عمودي يعني موجه نحو الاسفل، راه ديجا شفناها. دونك هاد نصف مماس غيكون بحال هكا، هذا هو نصف مماس. وكيفاش غتكون الدالة؟ يعني المنحنى ديال الدالة غيكون هذا نصف مماس ثاني بحال هكا، وغيمشي مع هذا المستقيم ما يقطعوش، فقط كيقرب ليه. وهذا هو المنحنى الممثل ديال هاد الدالة. وكنكونوا سالينا هذا التمرين، وكنتمنى ان شاء الله تكون هاد الحصة تكون فيها افادة ديال جميع التلاميذ. الى حصة مقبلة ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.